سامحيني. اشتقت لك. أنا كمان اشتقت لك. ناظم، أنت خدعتني لو وصلتني لهون. شو أعمل؟ ما لقيت طريقة تانية لخليكي تجي. يا ريت فينا نضل هون. إيه خلص، معناها خلينا هون. مرة قلتي لي إنك بتحبي تسمعي صوت الصدى. بعدك تتذكر؟ أنا مستحيل أنسى أي شيء قلتي لي إياه. شو كنتي عم تسمعي؟ هلا؟ هلا هيدي صغيرة بس كنت عم بسمع، كنت عم بسمع أول مرة شفتك فيها. بس وقعت وشفت دم، طلعت أنت بوجهي، فكرتك آخر شخص رح أشوفه بحياتي وخبرتك كل شيء مثل الهبلة. إيه هيدي. Sorry. ايه الو. لك وينك انت؟ الست عليا جنت وعم تدور على اخوها، مو على اساس انت بدك تاخديه على البيت؟ مبلا مبلا. طيب يلا جاية جاية، bye. شوفي.